سلام زينات، اليوم راح نديرو معكم تابقفولت ولا افورون على طريقه امي الله يرحمها، ترحموا البنات عليها، تجي بزاف بنينه وصحية. هنا الخضر واش تحبوا، اليامات الجايين ان شاء الله نزيد نوري لكم طرق واحدة اخرين. عندي هنايا زروديه البنات، هنا الخضر لازم تقطعوها صغيرة ماشي كبيرة. وعندي القرعة وقطعت اللفت والبطاطا، يما دير البطاطا الله يرحمها، وبصله مع الاخر. اني نقطع كما كتشوفوا في البطاطا وزدت البصله. انا وجدت الخضر تاوعي كامل اللي قطعتهم، تحطوا زروديه يعني اللي تبطى باش طيب من التحت، ومن بعد حطيت اللفت البطاطا وزدت القرعة وحبه بصله كبيرة، غطيتها البنات باش تدبالكم بالخف. ما ديروش الملح. انا فورت هنا الطعام، فوروه زوج مرات، تحبوا حتى ثلاثة باش يجيكم يدوب في الفم هذاك الطعام. حطيت الخضر مع زيت الزيتون والملح، هنا اللي تضيفوا الملح البنات، وزينوها في طبيسي مع هذاك البيض. الله الله، ان شاء الله تاكلوها بصحة والهنا، وفي الفيديو القادم ان شاء الله.